هذا البرنامج يقدم لكم من طرف Le Maître Cuisinier. Le Maître Cuisinier يعطي الذوق لأطباقكم. السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ J'espère تكونوا bien. Bien، لاباس. صحة فطوركم. الحمد لله. الخاوة، الخواتات، صحة فطوركم، الأمهات، الآباء، العموم، الخوال، الجدود، الفاميليا. C'est bon، هذا ما كاين normalement. هذا ما كان، هذا ما كان. J'espère ما نضريتوش من الصيام تاع اليوم، و j'espère فات عليكم غاية وما تنرفيتوش، surtout صحاب الدخان، parce que على بالي تنرفوا بزاف. Donc خوتي، مور نهار طويل تاع الصيام ومور اللي كنتو جيعانين، جا الوقت باش تتفرجوا الحلقة تاعكم ولا la série تاعكم المفضله. على بالي مفضلة باينه. الحلقة تاعنا تاع اليوم كما شفتوها في ال titre باينة كاع، الفن، فن خاوتي، الفن، l'art، شي حاجة صغيرة. الفن هو مجال مفتوح، مجال كبير بزاف. Donc غنهضروا على كاع انواع تاع الفن وتاع l'art، وانا كثريا راني مبازي على la peinture كثريا. باينة parce que هي اللي فيها بزاف صوالح، بصح راني جايب لك صوالح اخرين، ارض هكا من تحت يدوروا تما. اش غادي نديرو؟ خفيف ظريف، خفيف ظريف. ريق ريق ريق. Bon، خفيف ظريف، غنبدا بخفيف ظريف. عطيني واحد مشهور كان يرسم بكري، مشهور بزاف، اسبانيولي هكا. نعطيك دافنشي، نعطيك بيكاسو. Ça y est، بيكاسو، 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 بابلو بيكاسو. اللي تعرف بلي بابلو بيكاسو عنده واحد اللوحة اللي واحد الوقت كانت هي اغلى لوحة في العالم، صح، باعها ب 180 مليون اورو، واللي سموها نساء الجزائر. Les femmes d'Alger، نعرفها وبارك الله فيك، information شابه. خفيف ظريف تاعي، الفن شافي فيه هندسة معماريه، l'architecture، فيه الرسم، فيه النحت، فيه الادب. ادب. لازم تعرفوا باللي الشعر، الشعراء والادب داخلين في الفن، نوع من الفن. بكري ما بين 1912 حتى 1948 الفن كان داخل في الالعاب الاولمبيه، parce que المؤسس تاع الالعاب الاولمبية بيير دي كوبرتان كان مفتون ومهووس بالفكرة تاع انه اللاعب الاولمبي الحقيقي اللي يفوز لازم يكون لاعب رياضي وفنان، ماشي غير هكا وتكون انت تديها les Jeux Olympiques غير هكا. المعلومة تاعي الزوجه، خفيف ظريف، موناليزا هي من اشهر اللوحات الفنية في العالم كاع في التاريخ. الا تعرف باللي هي دروك راها كاينه في le musée du Louvre تاع فرنسا، تاع باري. الا تعرف باللي فرنسا دارت لها واحد la boîte aux lettres، علاش؟ Parce que المعجبين تاع هذه اللوحة ولاو يرسلوا لها بريات، يرسلوا بريات للطابلو مرسوم صافي مش عارف شحال من عام، donc يروحوا directement لهاد la boîte aux lettres. بالي كاع يعبدوها كاع خير مش عارف. ليوناردو دافنشي لازم تعرف باللي ما عندهاش لقب، و malgré كان عبقري في الفن اللي يدير فيه، ولكن jamais قرا في حياته والو، ما يعرف يكتب، ما يعرف يدير والو. Malgré شائع بزاف كما قلنا لكم déjà، ولكن في حياته كاع رسم 15 رسمه، هذا ما كان. ولكن كاين information اللي الناس ما تعرفهاش، كانوا عنده خمس لوحات هما كاع الشابين، ماشي في هاد ال 15 اللي راهم كاينين، هادو خمسة تلفوا وضاعوا بسبب الحرب اللي كانت في هذاك الوقت. كاش زهر ما شفناش خمس لوحات كاع الشابين تاعه. كاين واحد السيد هو فنان. Bon، حنا قلنا بلي الفن فيه بزاف صوالح، فيه الرسم، فيه la peinture، فيه même تاني la sculpture. كاين واحد السيد سموه ويلان ويغارد، يدير واحد التماثيل يصنعهم، ولكن يصنعهم صغار بزاف، من كثرة اللي يصنعهم حتى يديرهم داخل عين تاع ابره. ثم ينجم يدير لك تمثال يصنعه ب la loupe، يدير بالمجهر يخدم لك تمثال ويدخله ويحطه داخل عين تاع ابره، هذيك الابره العين تاعها. فن، هذا هو الفن، هذا هو المعنى تاع الفن. هذا فن، هذا هو فن. فنان. هذا فن. الله يعطيه الصحة ان شاء الله. نروحوا للفنان فان جوك. على بالك باللي فان جوك مات صغير، مات مولا 37 عام. العفسة اللي بالك الناس ما تعرفهاش، فان جوك كان مريض من عقله، ومين مات؟ مات في سبيطار تاع مهابيل، مات مولا 37 عام. ثم كان فنان بصح مريض من عقله، تما كان عنده غير اللوحات تاعه اللي ينجم يرسم فيهم، وعلى بها كان عنده نوع معين تاع رسمات، كي تشوف الرسم تاعه تحس باللي شي normal، كاين عفسه اللي راهي تدور تما في الرسمة تاعه. Voilà خوتي، هذه كيما شفتو كانت خفيفة ظريف، سما نلعبوا خفيف ظريف، سما كنا نشوفوا باش ندخلوا في الحلقة تاع اليوم. دروك غادي يبدا الصح، دروك غادي تبدا الحلقة تاع الفن، ونروحوا للمرحلة تاع نسقسيك، وانا غادي نسقسيك. سقسيني. مادام رانا في فان كوك، c'est vrai هو كان مريض وكاع، شو est-ce que على بالك، غادي نقول لك واحد المعلومة وتقول لي est-ce que على بالك بها ولا لا. Est-ce que على بالك باللي فان كوك كطريت اللي كان مريض خطره قطع ودنه، ودنه. دارها في برية، على بالي. رسلها لوحده كان يبغيها، ورسم روحه هكا معمر bandage. وشايعه بزاف هذيك الرسمة، نعرفها l'information، بارك الله. ومن موراها دخلوه لهذاك السبيطار تاع مهابيل، وتما وين رسم La Lune étoilée، هذاك الطابلو كاع اشهر طابلو تاعه. وموراها من خرج عاود ولا لباري وقعد شهرين ومات وقتل روحه، ماشي مات غير هكا، قتل روحه. وغير في هذيك شهرين رسم 80 لوحة في شهرين. هبل direct. هبل، قاعد يرسم حتى اللي مات قتل روحه. نعرفها حبيبي، malheureusement وديت ال point، ولكن انا كي ندي لك point نديه لك بالتقلاش، ما نديلكش غير. ما تزيد couche. نزيد نعطيك كاع. على بالك باللي فان جوغ malgré كاع اللوحات اللي رسمهم، باع لوحة واحدة في حياته complète، باعها 400 فرنك لواحد بلجيكي. ولكن 400 فرنك في ذاك الوقت هي 2000 دولار تاع دروك. وهذه هي اللي يقول لك عليها المثل تاع في حياته مشتاق تمره وكيما تعلقوا له عرجون. السيد كان عندها الرام تاع les tableaux، jamais باع واحد ب 400 فرنك، ومور اللي مات ملايين تاع الدولارات راهم يتباعوا. هذه هي المثل. وكاين عفسه واحدة اخرى بالك ما تعرفهاش، مين بغى يموت في فراش الموت هدر لخوه وقال له واحد الهضرة اللي قعدت في التاريخ. عباك شا قال له؟ قال له the sadness will last forever، معناتها الزعاف والحزن غادي يقعد الى الابد. معناتها هو باين باللي كان حزين في حياته. ولا تعرف باللي خوه مات عام موراه. وموراها نقول لك باللي ما راكش واجد للسؤال تاعي. السؤال هذا يعني تنجم تكون تعرفه، انا نظن انه كاع كون ما تقوله ليش راح فايت عليك بالك غير ما تعقلش. sûr sûr، انا اي حاجة تفوت عليا، انا نعرف كل شيء، الله يبارك، زعما ما شاء الله. اكبر تمثال اللي خدمة انسان في حياته شوالا؟ اكبر تمثال على بالي باللي جاي في اسيا، الحاجة الاولى. علاه تبغي زعما كيما نقولوا حنا خرود في مخك وهو باين وساهل، كنت تخمم غير شويه. النصب التذكاري تاع جبل راشمور هو قال كبير. لازم تعرف باللي فيه وجوه بداو يخدموا فيه سنة 1927، كملوه سنة 1941، 14 عام وهما يخدموا باش كملوه. وشا فيه؟ الرؤساء اربعة السابقين تاع امريكان: جورج واشنطن، تيودور روزفلت، ابراهام لينكولن وتوماس جيفرسون. كاين واحد الرسام هو اشهر رسام جزائري، وانا نبغي اي حاجة جزائريه، وهذه جزائرية parce que هذا الرسام هي مراة جزائريه، au point وين inspirait اونغي ماتيس وبابلو بيكاسو. تما هي inspirait بيكاسو، بيكاسو inspira منها. شكون هذه؟ كي سموها؟ malgré que مشهوره. نزعف من روحي دروك parce que ما نعرفهاش. هي الفنانة فاطمة حداد أو الملقبة ببايا، بايا محي الدين. علاه محي الدين؟ parce que راجلها كان اللقب تاعه محي الدين و inspirait بيكاسو. ça fait plaisir، نفتخروا بهاد الصوالح. سي الميلود، دروك نروح لك لحاجة واحدة اخرى ها بعد شويه. كيما نقولوا حنا في les drapeaux، في الالوان تاع العلامات تاع العالم، كاين واحد اللون اللي هو البنفسجي، ما كانش علام فيه بنفسجي، علاش؟ اسمح لي مهدي، نعرفها parce que اللون البنفسجي بكري هو كان اصعب لون، وكانوا مخلينه غير صحاب دراهم ولا الملوك، زعما واحد اللي طاغي عنده بزاف دراهم. نعطيك ال point، بصح ما عطيتنيش صح. كيف ما عطيتكش؟ عطيتني غير من الفوق، عطيتني شفاف، ما عطيتنيش السبب الحقيقي. بصح نعطيك ال point، هو c'est vrai اللون البنفسجي مشي تاع الملوك، ولكن كان صعيب. كان صعيب باش تخدمه بزاف. علاش بصح؟ علاش؟ انا نعطيك السبب direct، parce que في هذاك الوقت اللون البنفسجي كانوا يخرجوه من واحد الحلزون صغير. هاد الحلزون صغير بحري قليل بزاف، قليل ما تلقاهش كاع، وزيد تلقاه غير في البحر الابيض المتوسط، تسمى غير عندنا، هذا ما كان، ما تلقاش في بلاصة واحدة اخرى. والعفسه اللي ما تدخلكش في راسك هو انه déjà هذا قليل بزاف في العالم، ويليق لك 10,000 حلزون باش دير غرام واحد تاع لون بنفسجي. تما كيش غادي ديرهم في العلامات؟ évitاوها وجبدوها وقعدوا يديروا في الالوان الاخرين. bon، دروك غادي نروحوا لواحد الفن اللي انا ما نبغيش، واللي هو الفن المعاصر. عارفه الفن المعاصر؟ الخلوطه. الخالوطه. الخالوطة. كاين واحد السيد سموه موريزيو كاتيلان، شادر هي زعما c'est vrai حنا عندنا في الجزائر زعما البنان غالي، تما في بلاده البنان زعما ماشي زعما غالي تلتم. حكم حبه بانان scotchاها في الحيط ودارها لوحة فنيه. شعال باعها؟ هذا هو السؤال تاعي، شعال انتباعت؟ انا نجم نقول لك انه جا واحد الانسان فنان واحد اخر زعما قلعها من الحيط وكلاها. سموه دافيد داتمان. دافيد داتمان. كلاها. وعلاش دارها؟ قال لهم باللي هذا زعما فن الاداء، parce que كاين فن واحد اخر يشبه الفن المعاصر هو فن الاداء. شنو هو فن الاداء؟ par exemple انا نجيب صباطه هنا نديرها في يديا وندير شاب بالمقلوب نقعد ننقز هكا، اي هذا فن الاداء. الفن المعاصر خلوطه، خلط دير فن. بصح شاول، انا ما جاوبتنيش، شحال انتباعت الحبة تاع البنان؟ تشوف فيا شويه، عطيتك تاع اللي قلع حاله وكلاها وكاع. خويا، شحال باعها؟ باعها مليون اورو. بزاف. 100,000 اورو. اعطيتك فرصة واحدة اخرى شاولا، معليش نعدلك، باعها 120 الف اورو. اه الحمد لله، انا برايي الاولى درتها لك غير تم. معليش. بس نشوف ايش معليش، تقول. معليش. غادي نروح لك لعالم واحد اخر. سؤالي التالي، ها خليك توجد روحك، الهندسة المعمارية ولا l'architecture؟ كي نقولوا l'architecture باينة بلي غادي يجي في راسنا سور الصين العظيم. سؤالي لي، شحال قعدوا باش خدموه؟ شحال ينجموا يكونوا قعدوا هكا à peu près؟ à peu près 500 عام. بعيد حبيبي، بعيد بزاف. بزاف. قعدوا 2600 عام. الله اكبر. 2600 عام، حنا رانا في 2020، تخيلوا هما شغل 2020 هذه complet وزيد لها 600 عام. سماك شغل من اللي زاد سيدنا عيسى حتى دروك مازال. اه ومازال. ونحكي لك بالخف الحكاية تاعه هو علاش ندار. شا هو هذا سور الصين العظيم؟ داروه باش يحموا الصين وما يدخلوش يغزوها، يبلعوا عليهم تماك. والامبراطور اللي كان السبب تاعه هو تشين تشين هوانغ. قعدوا 2600 عام باش كملوه، فيه 21 الف كيلومتر، و malheureusement ما عرفتهاش حبيبي، ندي ال point ليا. معليش، بالك بالك نعاود نراترابيك في الصور. بالك نجم. الصور ثم غادي نروح للمرحلة تاع وريتشو. وريتشو، انا نبغيها بزاف. أنا ثاني وريتشو وريتشو. وريتشو، donc انت قول لي وريتشو وانا نسقسيك. وريتشو. السؤال تاعي، شكون اللي رسم هذا الطابلو؟ انا نقول فان جوك. ماشي فان كوك، اسمح لي، هذا هو اخر طابلو رسمه بابلو بيكاسو قبل ما يموت، ويقول لك باللي في اخر 4 سنين تاع حياته، في هذيك 4 سنين رسم كثر من اللي رسمه في كاع حياته من قبل. ويقول لك باللي في حياته دار 50,000 قطعه فنيه، وقطعه فنية شغل ماشي غير لوحات، ما كاين معاها تاني sculptures، كاين حفايس واحد اخرين، بصح ولا اغلبية تاعهم، 90% تاعهم هما لوحات. وكاين معلومة واحدة اخرى على بيكاسو، يقول لك باللي بدا يرسم قبل ما بدا يتعلم يتمشى. فنان، هذا هو المعنى ما تاع فنان. حياته كانت كاع dédiée كما يقول لك حنا مبرحه للفن. ولا ديدي دروغبا. ديدي دروغبا ولا ديدي ديشون ولا ديدي ديدي. ديدي ديدي. السلام عليكم ميلود، كيف داير؟ ça va؟ لاباس؟ ça va لاباس الحمد لله. قولي شو وريتشو. وريتشو شو هذه؟ شاه ولا شحال دير؟ شحال دير؟ تسمى انت جبت لي اغلى لوحة فنية اللي رسمها ليوناردو دافنشي واللي شراها ملك تاع السعوديه، وتقول لي شحال شراها؟ شراها 350 مليون دولار. شوف جبتها كاع غاية غاية. 350 مليون، على بالي بلي 350 مليون. شحال شراها؟ علاه علاه، كنت باين نفرح معاك، كنت باين نخلطها دروك، راك بعيد malheureusement. 400. راك بعيد، مشيت 350. 400. 475 مليون دولار، راك بعيد، خلعتني شغل جبتها لي غاية، من بعد عطيتني الحس مع تالي. الحاجة الوحيدة اللي على بالي بها ثاني c'est que الملك تاع السعودية مين شراها دسها، ما على بالناش دار بها. كاينه من هذا. وهذا هو كيما نقول استغفر الله يا ربي، هو سيدنا عيسى، donc هما رسموه. راه قال لك شغل كاع كنت باين نقول هذه هي. هذه. ما عندك ما وهي تقول. اغلى لوحة فنية ودير 475 مليون دولار شراها صح حبيبي، وما غاديش نعطيك les points، غير اسمح لي. معليش معليش. ما قال معليش. ولا نقول لك حاجه، نعطيك نقطة وندي نقطه، جبت كل شيء bien سوما غيتم، معليش نتقاسموا نقاطي، زين روحك وصاي. السي قاده، سؤال بسيط، انت تقول لي وريتشو، انا نوري لك وانت غادي تشوف تشو شكون اللي رسم هذه اللوحه. سؤال ساهل، شكون اللي رسمها؟ ولا تعرف باللي كانت كاينه signature تحتها، محيتها parce que باين مكتوب اسمها تما، غير الغالب اسمح لي محيتها. مع ليوناردو. والو، هي زعما غادي يكون نقول لك غادي تقول لي mais انا علاه ما خممتش فيها، انا حمار. رسمها ادولف هتلر. نعرفها والله لا نعرفها، وهاد البوابي اللي راهم فايتين في الوسط so قاعد غير نقول في مخي هاد البوابي راني شايفهم وفيها anecdote، فيها حكايه، يا ربي شايه هادي. بعد كي قلت لي شكون رسمها خرجتني من هذاك التخمام. ادولف هتلر، parce que كي كان صغير كان يرسم وما قبلوش في معهد فني. ما كان يرسم غاية زعما وعليها par rapport الفن تاع دروك راه يرسم غايه. c'est vrai، وعليها وتنرفا وخلط كل شيء كاع. كاش مشكل سي ميلود، هذه شينه شينه، هذه شينه. كيف هذه؟ هذيك شغل نعرفها ولا ما نعرفش معلومات عليها بزاف، شغل على بالي باللي بكري كانوا يديروها ويمدوها cadeau للناس اللي يبغوهم. سما انا par exemple نبغي وحده، par exemple ندير لها هذه مرسومه فيها عيني ونعطيها لها cadeau. هذا ما نعرف. كان كاينه غير معلومة واحدة كون زدتها وصاي. شغل نيشه، راك نيشه، بصح ما زدتش المعلومة تاع الموت. هذه كانوا كي يموت لك واحد وتبغيه وعزيز عليك، عينه رسموها لك وديرها كاع حياتك، يا في رقبتك يا في حيط في دار. المعلومة المهمة انه كي يموت واحد ماشي غير هكا، ما كانوش يديروها. معليش. هذه كانت مخدومة spécialement للموتى. هاد اللي تشوف فيه مجوهرات. اسمح لي ما غاديش نرحمك وما تديش les points، غالب خويا نربيتني. وريتشو تاعي الثالثة هي normalement تعرف الطابلو تاع The Scream باين. اللي رسمه ادوارد مونش. وينه فيهم؟ وينه فيهم؟ سما انت راك تقول لي وينه فيهم، هي كاينه نفسها. واه. راني ما بين ال un وال trois. بين 1 و 3. ما بين 1 و 3. علاه؟ دوك نقول لكم علاه. هي ال numéro 1 هو الشايع كاع، بصح بالك موديفينه، بالك خاربين فيه، بالك هو رسم 3 وهنا راني مخلط. بصح انا اعطيني اجابه خويا، قول لي وين اللي رسمه. نروح لل numéro 3. Numéro 3، دير لي سلام. ادوارد مانش رسمهم كاع في ربعه. The Scream كاين ربعه تاع les versions، رسمهم كاع هو. شغل انا نحكم عفسه نرسمها اربع خطرات، ثم هادو كاع تاع ادوارد مانش. بصح اللي شاع هو ال un. اللي شاع والاغلى فيهم هو ال un، بصح شوالا كاع تاوعه كاع هو رسمهم، بصح شوالا كاين شحال من version. ساهل les points، ساهل. لاحظ. شابه هذه زعما، ما يكذبش سي الميلود. Oui. على حسب الضحكة راك عارف يا ولا هذا. نجم نعطيك même اسمه. تشيك يما. هذا سموه l'homme aux doigts، وكاين واحد اخر version واحدة اخرى سموه l'homme qui marche. Pointing Man هو تمثال خدم سنة 1947 من طرف واحد الفنان سموه جياكوميتي، وتباع سنة 2017 بشحال ان شاء الله؟ باع بقيمة ما بين 100 حتى 150 مليون دولار. متيقن؟ Parce que هذا هو ال deux points تاعك. الا متيقن ونيشان نخليك l'espace. معليش. Sûr. ما بين 100 و 150. 100 150 مليون. بصحتك deux points. الله يحفظك. تباع 141 مليون دولار. مليحه. ونزيدكم عفسه واحدة اخرى، هذا تباع ب 141 مليون دولار، ولكن العفسة ال bizarre انه هذا خدمة في ليلة واحده، ليلة واحده، ليلة واحده، نويتي هكا ما لقى ما يدير، طاف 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 طاف، 141 مليون دولار. ودروك خوتي كملنا مع هاد الصوالح وكملنا من وريتشو وين غادي نروحوا. غادي نروحوا المرحلة تاع ما غاديش تامن عقلك والو والو، ما تامن. تنقاطي غادي اللي يربح يربح واللي يخسر يخسر direct. ثلاث نقاطي. تفضل. راك واجد باش ما تامنش عقلك؟ واجد باش نجاوب. Normalement و sûr، parce que ما كاش اللي ما يعرفش la Joconde ولا موناليزا. بالفرنسي يعيطوا لها la Joconde وبالطليانيه يعيطوا لها جيوكوندا. علاش سموها جيوكوندا ولا la Joconde ولا موناليزا؟ هاد الاسماوات علاش وعلاش عندها شحال من الاسم؟ هي ما نعرف، غاديش نقول لك نعرفها ولا ما نعرفهاش كاع، بالك بلايص سموهم على بلايص. سموها موناليزا على خاطرش هذيك المراة اللي ليوناردو دافنشي رسمها كانت مرت واحد الرجل سياسي ذاك الوقت في عام 1500 1600 في الطليان. المراة هذيك سموها ليزا جيرارديني، على بيها سموها مونا ليزا. وليزا جيرارديني كانت راجل هذاك رجل سياسي، وهذاك الرجل السياسي كي سموه؟ سموه فرانسيسكو دي جيوكوندو، ومنها جات la Joconde ولا جيوكوندا. Donc على بيها يقول لك بلي ليوناردو دافنشي بدا هذه اللوحة ما بين 1503 حتى 1506، ماهمش sûr. من موراها راح لفرنسا في عام 1916 وكملها ورسمها حتى اللي مات في عام 1919، وشراها ولا داها ملك تاع فرنسا واللي يسموه فرانسيس ال un، وعلى بيها هذه اللوحة هي ملك تاع فرنسا malgré que طليانيه. سؤال تالي راني دايرة، malheureusement على بالي بلي تعرفه parce que déjà هضرنا عليه، ولكن هذا هو الحاجة اللي راني موجدها. La Joconde اللي تهضر عليها دائما نطيحوا في عفسه كيف كيف مع التالي، ما فهمتش علاش. ليوناردو دافنشي كي رسمها شحال قعد من العام؟ قعد 16 عام. هذا ما كان. هذا ما كان. هذا هو السؤال اللي كنت موجده. قعد 16 عام باش خدمها. ومعلومه اخرى، علماء تاع هذا المجال تاع الرسم والفن يقول لك باللي اللوحة تاع موناليزا ماشي مكملة 100%، ماشي مكملة ب 100%. وعلاش؟ Parce que من الكثريات اللي كان ليوناردو مركز ويرسم ومركز في اللوحة تاعه صرا له شلل جزئي في يديه في سنة 1519، ثم كان كاين بزاف لمسات زيادة كان باغي يزيدهم وما نجمش parce que يده صاي ما ولاتش تسعفه. وهنا خوتي نكونوا كملنا الفيديو تاع اليوم. Malheureusement ربحني. Bien sûr، شوف، الفنان دائما يربح في ال sujet تاع الفن، هذه معروفه، هذه معروفه. منها كاع. المهم الحلقة الجاية راني باغي نديرو على العلماء والاختراعات، باغي نهضروا على العلماء، على ناس مثقفين، ناس هاربين، ناس جابونا واحد الصوالح اللي حتى لدروك مازلنا نستعملوهم، اللي كون ماشي هما دروك حنا ماناش كاينين. صاي صاي، تهدرت، خطاتك خطاتك. C'est bon. صاي. C'est bon. Donc خوتي هذه هي، كملنا الحلقة تاع اليوم. J'espère تكونوا استمتعتوا وتعلمتوا وضحكتوا وكاع الصوالح كاع. ماذا بينا في les commentaires عطونا رايكم، كثروا كثروا. صحة فطوركم، صحة سحوركم، صحة رمضانكم، صحة عيدكم، كما تبغوا. نتلاقوا غدوه ان شاء الله في فيديو واحد اخرى. هذا البرنامج قدم لكم من طرف le maître cuisinier. Le maître cuisinier يعطي الذوق لأطباقكم.